جزيرة إبستين، الاسم وحده كفيل بأن يبعث القشعريرة في الأجساد. جزيرة ارتبط اسمها بملفات ثقيلة وفضائح مدوية وتسريبات هزت العالم وقصص لم يكن يتخيل أحد أنها قد تحدث في مكان معزول وسط البحر. موقع بعيد عن الأنظار، محاط بالمياه من كل جانب، بدا لسنوات وكأنه خارج نطاق الرقابة، لكن ما يتم تداوله الآن لا يتعلق بما حدث فوق أرض الجزيرة، بل بما كان مخفياً تحتها. تشير التسريبات إلى أنه بعد فتح ملفات جديدة وتصاعد الضغوط الإعلامية العالمية، بدأت فرق مستقلة من الغواصين المتخصصين في أعمال المسح البحري استخدام معدات متطورة جداً لفحص المنطقة المحيطة بالجزيرة، أجهزة قادرة على كشف الفراغات الصخرية العميقة وتحديد التجاويف وتحليل البنية الجيولوجية بدقة عالية. ومع بدء عمليات الرصد، ظهرت قراءات غير طبيعية على الإطلاق: فراغات ضخمة تحت الجزيرة، أنفاق ممتدة في أكثر من اتجاه، تجاويف متصلة ببعضها، وفتحات غريبة التكوين، وكأن هناك عالماً كاملاً مدفوناً أسفل سطح الأرض. في البداية اعتبر البعض أن الأمر لا يتجاوز كونه تكوينات طبيعية نتجت عن طبيعة الصخور البحرية، لكن مع إعادة الفحص والتدقيق ظهرت نقطة محددة مختلفة تماماً عن باقي التكوينات: فتحة واضحة المعالم تمتد من باطن الجزيرة نزولاً حتى البحر مباشرة، بزاوية انحدار محسوبة واتجاه يتماشى بدقة مع مسار التيارات البحرية في تلك المنطقة. وهنا بدأت الرواية الأخطر. تقول المصادر إن هذه الفتحة لم تكن طبيعية، بل جرى تصميمها بعناية. الهدف كان التخلص من بقايا أجساد ضحايا دون ترك أي أثر. تشير الرواية إلى أن قوة التيارات في هذه النقطة تحديداً كافية لسحب أي جسم وإبعاده عن الجزيرة خلال دقائق معدودة، بحيث يصبح تعقبه شبه مستحيل. غير أن الأمر لم يتوقف عند ذلك. عند النزول أسفل الفتحة مباشرة، لاحظ الغواصون تجمعاً غير عادي لأسماك القرش، أعداد كبيرة تدور في نطاق محدد، تتحرك باستمرار في نفس المنطقة وكأنها اعتادت التواجد هناك. المشهد كان مثيراً للريبة: تيارات قوية، مياه عميقة، وأسماك مفترسة تنتشر بكثافة في نقطة بعينها. بعض الروايات تحدثت عن احتمال أنه كان يتم جذب القروش بطرق معينة، سواء بمخلفات عضوية أو بمواد تستدرجها إلى الموقع، إلا أنه لا يوجد دليل قاطع يثبت ذلك. رغم المخاطر، قرر الغواصون النزول إلى عمق أكبر. كانت المهمة صعبة للغاية، الرؤية ضعيفة بسبب عكارة المياه، التيارات البحرية تضغط بقوة، وأسماك القرش تحيط بالمكان. ومع كل متر ينخفضون إليه، بدأت تتضح معالم شيء أكبر مما كان متوقعاً. التجاويف لم تكن فتحات صغيرة أو شقوقاً عابرة، بل مساحات واسعة تحت المياه، ممرات ممتدة، فراغات كبيرة متصلة ببعضها البعض، أشبه بمدينة صغيرة غارقة أو بنية تحتية كاملة مخفية تحت الجزيرة. بعض الممرات بدت وكأنها استخدمت لفترة طويلة، وهناك ما يوحي بوجود تنظيم داخلي وليس مجرد تشكل طبيعي عشوائي. وخلال عملية البحث عثر على أول دليل مادي: قطع من ملابس ممزقة، أقمشة متحللة جزئياً، وبقايا أنسجة في حالة تدهور. وجود هذه الأشياء في ذلك الموقع العميق أثار تساؤلات خطيرة حول طبيعة ما كان يحدث. لكن الصدمة الأكبر لم تكن في الملابس. في أحد التجاويف الجانبية داخل مساحة شبه مغلقة، تم العثور بحسب الرواية على أدوات معدنية يعتقد أنها استخدمت في جرائم. كانت مقيدة، صدئة، لكنها محفوظة نسبياً بفعل تأثير المياه المالحة. وجود أدوات في مكان معزول تحت الماء يشير إلى معرفة مسبقة بالموقع وإعداد مدروس لكل التفاصيل. ثم جاءت المفاجأة التالية: أحد الغواصين أبلغ عن وجود صناديق ثقيلة مستقرة في قاع أحد التجاويف العميقة، صناديق مغلقة بإحكام ذات هيكل معدني متين. تم توثيق شكلها، ووفقاً للرواية فإن بعض هذه الصناديق كان يحتوي على سبائك من الذهب الخالص، ذهب مخزن تحت المياه داخل تجويف سري بعيداً عن أي رقابة رسمية. لماذا الذهب؟ هل هو احتياطي سري؟ أموال ناتجة عن عمليات غير مشروعة؟
رشاوى أم جزء من شبكة مالية أكبر؟ تتزايد الأسئلة، بينما الإجابات لا تزال غائبة. الأكثر إثارة أن تقارير أشارت إلى تجديد مفاجئ للإجراءات الأمنية حول الجزيرة بعد انتشار هذه التسريبات بساعات قليلة. تحركات غير معتادة، رقابة مكثفة، وصمت رسمي واضح. حتى الآن لم تصدر أي جهة رسمية بياناً يؤكد أو ينفي وجود الأنفاق أو نتائج المسح البحري. لكن إذا ثبتت صحة هذه الرواية، فإننا لا نتحدث فقط عن جزيرة شهدت جرائم، بل عن بنية تحتية كاملة صممت للإخفاء ولطمس الأدلة ولضمان أن تختفي أي آثار في أعماق البحر. وتشير بعض المصادر إلى احتمال وجود مواقع أخرى مشابهة، وأن الجزيرة قد لا تكون الحالة الوحيدة. مقزز جداً ومرعب إلى درجة يعجز العقل البشري عن استيعابه. تفاصيل إن ثبت جزء بسيط منها فقط، فنحن لا نتحدث عن مجرم عادي ولا عن فضيحة أخلاقية عابرة، بل عن شبكة مظلمة، جزيرة مغلقة، طقوس غريبة، وشخصيات نافذة، وصور ووثائق كلما خرجت للعلن زادت الأسئلة بدل أن تقدم إجابات. ما الذي كان يحدث فعلاً داخل جزيرة جيفري إبستين؟ ولماذا تبدو كل خيوط هذه القصة وكأنها تقود إلى ما هو أعمق وأخطر مما نراه على السطح؟ قبل أن نغوص في هذه التفاصيل الصادمة، لا تنسى دعم الفيديو بالإعجاب والاشتراك في القناة ومتابعة الفيديو حتى نهايته، لأن ما ستراه وتسمعه الآن يكشف حجم الرعب والقرف الذي ظل مخفياً عن العالم لسنوات طويلة. مع تسريب دفعات جديدة من الصور ضمن ملفات وزارة العدل الأمريكية، بدأت تتكشف مشاهد غير مألوفة من داخل منازل وجزر جيفري إبستين، مشاهد لا يمكن تفسيرها على أنها مجرد ذوق فني غريب أو تصميم داخلي غير تقليدي. من بين هذه الصور ظهرت لوحة مثيرة للجدل بشكل صادم تظهر الرئيس الأمريكي الأسبق بيل كلينتون مرتدياً فستاناً نسائياً داخل ما يفترض أنه أحد منازل إبستين. وجود هذه اللوحة داخل ممتلكاته فتح باباً واسعاً للتساؤلات حول طبيعة العلاقة بين إبستين وشخصيات سياسية نافذة، وحول الرسائل الرمزية أو النفسية التي كانت هذه الأعمال الفنية تحملها داخل هذا العالم المغلق. وفي صورة أخرى لا تقل غرابة، ظهر تمثال لامرأة شابة ترتدي فستان زفاف معلقاً بحبل داخل درج شقة جيفري إبستين في نيويورك. تمثال زفاف معلق في درج خاص، مشهد يثير تساؤلاً مباشراً: ما الغرض من وجود تمثال بهذا الشكل في هذا المكان؟ وهل كان مجرد قطعة فنية أو رمزاً لطقوس أو أفكار مظلمة كانت تمارس داخل هذه المساحات؟ صور أخرى أظهرت حبوباً دوائية تستخدم لعلاج التهابات المسالك البولية. وجود هذا النوع من الأدوية بكميات واضحة داخل المكان دفع محللين للتساؤل حول ما إذا كانت تشير إلى ممارسات عنيفة وغير أخلاقية